السلام عليكم لي شيف. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ان كاطو اللي سميتو اسين اللي فيه 4 ديال لي زيتاب. اول ايطاب فيه هي البسكوي ساشير، لا دوزيام ايطاب بايتي فيتشين، لا تخوازيام ايطاب اون كريم ديبلومات و ان موسو براليني في الاخر. دونك اول حاجه كيف ما ديما كنبداو بالبسكوي، البسكوي ساشير اللي غنحتاجو فيه لا بات داموند، لي جون دو، لي زو اونتيي، سكر سمول، لا بودر كاكاو اكبل، لي بلون، سكر سمول عاوتاني مره ثانيه، و لو بور فوندو و لا فارين. دونك على بركه الله كنبداو بلا بات داموند و سكر و لي زو لي جون بلا فوي ماشي بالفوي. كنطلقوها كنزيدو عليها السكر حتى كترمل حتى تولي لا تيكستور ديالها كتولي مرمله، ونبداو نزيدو في لي جون وفي لي زورونتي بشويه بشويه. دونك كنزيدو من بعد كنزيدو البيض، ومن بعد عاوتاني نزيدو لي جون تا هما صفرة البيض بشويه بشويه، ونخليوه يتخدم مزيان مده واحد 10 دقائق. ومن باراليل غنطلعو البيض البيض مع السكر يكونوا تا هما عندنا ديجا واجدين. دونك لا بات داموند و لي جون و لي زورونتي تخلطوا مزيان والسكر. غنزيدو عليهم دابا الزبده دايبه، ولي بلون اللي كنا مونطينا تا هما اون باراليل نخلطوهم بشويه بشويه، وفي الاخر غنزيدو لي ماتيير ساش اللي هما لا بودر كاكاو اكبل و لا فارين. لي بلون ديالنا اللي مونطينا هما هادو، دابا غنزيدوهم على هاد الميلونج الاولاني ونزيدو في الاخر لي ماتيير ساش. وفي الاخر كنزيدو لا بودر كاكاو اكبل و لا فارين. دونك ومنين وجدنا البسكوي درت هذا لو كادر هذا لو سيركل بحال هكا اون بلاك سيل بات، غادي ندريسي فيها البسكوي لو ان تير وندخلو الفران كما قلنا درجه الحراره 180 لمده 20 دقيقه. دونك البسكوي ديالنا بحال هكا، دابا ندخلو الفران وندوزو للمرحله الثانيه اللي هي لا بايتي فيتشي. دونك البسكوي ديالنا وجد طاب من بعد ما خرجنا من الفران على هذا الشكل هذا. درنا هذاك لو سيركل نيت اللي طاب فيه هو اللي غنمونطيو فيه الكاطو. لا دوزيام ايطاب عندنا هي البايتي فويتين اللي كلشي كيعرفها، فيها لا فويتين شوكولا اولي اكبل براليني نوازيت اكبل وشويه ديال الزيت. كنميلونجيو كلشي في دقه واحده، كيعطينا هذا لو ميلونج بحال هكا. غنديرو اون بارتي كروستيونط عاوتاني لتحت فوق البسكوي. كنطيطاليوها مزيان نلصقوها مع البسكوي وندخلوها السرجه تبرد وندوزو للمرحله الثالثه اللي هي لا كريم ديبلومات. دونك المرحله الثالثه ديالنا في لو كاطو اسين وهي لا كريم ديبلومات اللي كلشي كيعرفها. لا كريم ديبلومات لا باز ديالها اون كريم باتيسير بلوس لا كريم فويتي. دونك بالنسبه لا كريم باتيسير اللي غنخدموا بها خصنا الحليب، شويه ديال لافاني، صفرة البيض، سكر سمول، لا بودرا كريم والزبده. هذه لا باز الاولى هي لا كريم باتيسير. دونك غنديرو الحليب ايبوليسيون، حليب ولا فاني. غناخدو اون باسين نخلطو فيها صفرة البيض والسكر سمول ولا بودرا كريم، السكر سمول ولا بودرا كريم. غنخلطوهم بالفوي مزيان. اون فوا يغلى الحليب غادي نخويو شويه باش نطلقو فيه هاد لاباراي، ونعاودو نرجعو فوق العافيه واحد 2 ولا 3 مينوت، وديما كنحركو حتى توجدنا لا كريم باتيسير. على فان غنزيدو الزبده ومن بعد لا ماس جيلاتين ولا كريم فويتي. دونك الحليب كيغلى غناخدو واحد شويه اون بارتي نطلقو بها باش منين نعاودو نخويو ما يبقاش لاصق لينا في لي بور هادشي. ونبقاو نحركو حتى كتبان لنا كتقل لا ماس ديالنا اللي فوق العافيه صافي. ولا كريم باتيسير ديالنا واجد. بقاو ديما كنحركو باش ما تحرقش. ها هي بدات كتقال ولا كريم باتيسير ديالنا هي وجدات. دابا غنزيدو الزبده نحركوها باش تذوب. قبل ما نديباراسيوها نزيدو لا ماس جيلاتين
دونك لا كريم باتيسير ديالنا وجدات، نطلعوا لا كريم فويتي ونبداو في الميلونج ديالنا، حيت الا خليناها سخونه وخلطناها مع لا كريم فويتي لاباري غتكون مطلوقه بزاف. دونك ضروري خاصها تبرد لا كريم باتيسير. لا كريم باتيسير ديالنا اللي وجدنا قبلها هي واجده، دابا غنمونطيو لا كريم. اون فوا غتمونطا لا كريم غادي نميلونجيو لي دو زاباراي، لا كريم باتيسير ولا كريم مونطي ولا كريم ديبلومات تكون واجده. لا كريم ديالنا ها هي وجدات طلعت، ولا كريم باتيسير حتى هي واجده. دونك دابا غنبدا في لو ميلونج ديال لا كريم ديبلومات. ناخذ اون باسين كبيره نخوي فيها لا كريم باتيسير ونزيد عليها لا كريم مونطي وكنديروا لو ميلونج ديالنا. ولا كريم ديبلومات ديالنا هي واجده. دونك خرجنا المول ديالنا من السورجيل اللي فيه البسكوي ساشير و لا بايتي فويتين. دابا غنديروا اون كوش اخرى ديال لا كريم ديبلومات. كندخلوها دابا للسورجيل تشد في راسها وندوزو لا بارتي اللي موراها اللي هي لو موسو براليني. دونك المرحله اللي غنبداو بها دابا هي لو موسو براليني اللي غنحتاجو فيه لا كريم براليني اموند اكبل، لا باط ا بوم دو باز و لا ماس جيلاتين و لا كريم بور لا دوزيام فوا اللي غنمونطيو. دونك كنديروا لا كريم ديالنا. دونك لا كريم ديالنا وجدات غلات، غنخويها على البراليني بحال غنصايبو من كاناش. ونزيدو لا ماس جيلاتين صافي نخليوها تبرد. نمونطيو دابا لا كريم ديالنا. دونك لا كريم ديالنا وجدات طلعت، نحبسو عليها. ديما انا كناخذ اون باسين تكون كبيره شويه باش ندير الميلونج على خاطري. الموسو ديالنا هو وجد، لو موسو براليني. نجيبو عاوتاني ناخذو لو كادر ديالنا اللي درنا فيه المونتاج ديال الكاطو ديالنا ونكملو لا تخوازيام بارتي. دونك جبنا الكادر ديالنا اللي فيه لو بسكوي ساشير، البايتي فويتين ولا كريم ديبلومات. غنزيدو دابا لو موسو براليني وندخلو للسورجيل اللي خصها يشد في راسو. ابخي ندوزو لا بارتي ديكوراسيون. دونك الكاطو ديالنا كيكون بحال هكا، ندخلو دابا يقصح، ابخي نقطعوه وندوزو لا ديكوراسيون. دونك الكاطو ديالنا اسين ها هو وجد. دونك هو هذا المونتاج ديالو كما كتشوفوا. عندنا بسكوي ساشير، عندنا البايتي فويتين كروستيون، لا كريم ديبلومات و لو موسو براليني. دونك دابا غادي نقطعوا عاوتاني دي بوند ديال 4 سنتيمتر وغنديروا ان كلاصاج غورمون. لو كلاصاج غورمون اللي كلكم كتعرفوه اللي فيه الشوكولا اولي، لي نوازيت اشي وشويه ديال الزيت. هذاك هو باش غنكلاصيو وغنديروا ان ديكوراسيون من بعد. الكاطو ديالنا هو جبدناه وقطعناه على شكل دي ترونش. دونك كما كتشوفوا هنايا عندنا لو بسكوي ساشير، الكروستيون، لا كريم ديبلومات و لو موسو براليني. اون باراليل وجدنا الكلاصاج غورمون اللي فيه شوكولا ولي بيستوفيل اكبل وفيه لي نوازيت اشي والزيت. دونك الثلاثه ديال لي زانغريديون كيتخلطوا غنكلاصيو بهم على بركه الله. دابا لا ديكوراسيون ديالنا درنا الكلاصاج غورمون. غادي نوجدو جوج ديال لي كاناش مونطي، واحد كاناش مونطي نوار وواحد شونتيي براليني، هو باش غنكملوا لا ديكوراسيون. دونك لا كاناش مونطي شوكولا نوار وبراليني هي هادي. غادي نعمرو ناخذو اون بوش ونديرو دي روزاس بحال هكا. الكاطو ديالنا ها هو وجد. نتمنى يكون عجبكم وبصحه وراحه.